अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देव हैकल किस्म के जिन्नात जो ज़्यादा ताकतवर होते हैं, इफ़रीत किस्म के जिन्नात और शयातीन के लिए, जैसा कि कल भी हमने पार्ट 1 रुक़िया रिकॉर्ड किया था, आज हम पार्ट 2 देव हैकल किस्म के जिन्नात के लिए अपलोड कर रहे हैं, जिनके साथ भी इस तरह का मामला है कि जिन्नात अपने आप को बहुत ही ज़्यादा ताकतवर बताते हैं। कई रुक़िये किए हैं और वो उन रुक़ियों के आगे टिके बैठे हैं, तो ये रुक़िया उनके आगे चलाया जाए, उन्हें सुनाया जाए। अल्लाह की तौफ़ीक़ से उनकी ताकतें नमक की तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन घुला देगा इंशाअल्लाह, या उनके कबीले के अंदर वबा फैला देगा बीमारी की, या उन्हें हलाक करेगा इंशाअल्लाह। इन्हें अपनी ताकतों पर बड़ा घमंड होता है और गुरूर होता है। इन रुक़ियों के अंदर हमने उन आयतों को चुना है जो शयातीन के लिए, जिन्नात ज़ालिमीन के लिए बहुत ज़्यादा अज़ियतदा हैं, बहुत तकलीफ़ पहुँचाने वाली हैं और हलाक कर देने वाली आयात हैं। तो जो भी इस रुक़िये को सुनने से पहले इसका पार्ट 1 ज़रूर सुने। पार्ट 1 सुनने के बाद फिर ये पार्ट 2 को सुने। इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफ़ीक़ से बड़े से बड़ा जिन्नात या शैतान इफ़रीत किस्म के अल्लाह के हुक्म से अल्लाह उन्हें हलाक करेगा इंशाअल्लाह, और उनकी ताकतों को छीन लेगा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन आप लोगों को आफ़ियत देगा। सुनने से पहले बावज़ू हो जाए, बावज़ू होकर रुक़िया सुना करें, हमेशा मामूल बना लें और बिस्मिल्लाह पढ़कर आँखों को बंद कर कर इस रुक़िये को सुनना है इंशाअल्लाह। पार्ट 1 रुक़िये का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। जो भी सुनना चाहता है वो डिस्क्रिप्शन से इस रुक़िये का पार्ट 1 लिंक पर क्लिक करके वो सुन सकता है। बिस्मिल्लाह पढ़कर आंखें बंद कर लें, बावज़ू नहीं है तो बावज़ू हो जाए और इस रुक़िये को सुने। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يصيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ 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 ومن ورائه عذاب غليظ ومن ورائه عذاب غليظ ومن ورائه عذاب غليظ من كل مكان وما هو بميت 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 من كل مكان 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 وما هو بميت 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 ومن ورائه عذاب غليظ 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 عذاب غليظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينظروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ
مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينظروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينظروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك فلا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون
كالمهل يغلي في البطون كالمهل يغلي في البطون إن شجرة الزقوم إن شجرة الزقوم إن شجرة الزقوم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم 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 إن شجرة الزقوم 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 طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كالمهل يغلي في البطون كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاتلوه إلى سواء الجحيم इसे पकड़ लो फिर घसीटते हुए जहन्नम के वस्त तक पहुंचाओ خذوه فاتلوه إلى سواء الجحيم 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 ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم फिर इसके सर पर सख्त गर्म पानी का अजाब बहाओ ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم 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 इससे कहा जाएगा इन्नका अंतल अजीजुल करीम चखता जा तू बड़ी इज्जत वाला था बड़े इकराम वाला था दुनिया में अब तू चखता जा अल्लाह के अज़ाब को ثم صب فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين यही वो चीज़ है जिसमें तुम शक किया करते थे إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون जन्नतियों और चश्मों में रहेंगे इन्नल मुत्तकीन फी मकामिन अमीन फी जन्नातिन व उयून डरने वाले अमन की जगह में होंगे जन्नतों और चश्मों में रहेंगे إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون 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 كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم صيام من نار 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 قطعت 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 لهم صيام من نار
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم صيام من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم يصهر به ما في بطونهم والجلود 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 يصهر به ما في بطونهم يصهر به ما في بطونهم يصهر به ما في بطونهم ما في بطونهم ما في بطونهم يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق कहा जाएगा आग का अजाब चखब वذوقوا عذاب الحريق वذوقوا عذاب الحريق चखब आग का अजाब वذوقوا عذاب الحريق जला देने वाला अजाब वذوقوا عذاب الحريق वذوقوا عذاب الحريق वذوقوا عذاب الحريق وذوقوا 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 عذاب الحريق هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم صيام من نار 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 يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله يا قومنا أجيبوا داعي الله يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض ومن لا يجب داعي داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعيا بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قالوا بلى وربنا
فذوقوا العذاب, قال فذوقوا العذاب, कहा जाएगा अब चख अजाब को, बिमा कुंतुम तकफुरून, बस सबब इसके कि तू कुफ्र करता था. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون, तूने इनकार किया अब अजाब को चख. अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा अब चख अजाब को इसके कि तू इनकार किया करता था. قال فذوقوا العذاب, قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون, قال فذوقوا العذاب, قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون, قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منظرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعيا بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. अकड़े फिरते थे, फिर हमने इन्हें भी खूब जानते हैं जो जहन्नम के दाखिले के लिए ज्यादा सजावार हैं. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. فوربك لنحشرنهم والشياطين فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نظير قالوا بلى قد جاءنا نظير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير.